ايوه donc ربحنا هذيك تاع ال contract، هذيك تاع 75. حقا وين نلاقوها؟ ايوه weapon bribe، نروحوا direct ال bundle normalement ومن بعد نحلوه هكا. بسم الله. راني نشوف فيها تشينيه normalement weapon. Oh shit، عطاوني غير هاد shit، من عندي ما ندير بيها انا. نديرو نعاودو ثاني open واحدة اخرى. هيا روح. راني نشوف فيها كي شغل كي تكون تشينيه normalement سلاح. كان والو لحد الساعة. ايوه la huitième. لا كان والو، ما كان والو. هيا روح. عندنا 7 ضروب لحد الساعة. عطاوني ال rune تاع Goblin King باش تقوي. ايوه زيد شوف حل واحدة أخرى. زعما ما يعطوكش كاع كاش سلاح كي تكون في هادو تاع 10 هادو. Jamais. انا تاع انا عطاوني ديك الاخر زعما واحد العفسة تاع عطاوني كيما ال MVP برك. عندك حسب راني نحل في وحدين تاع 10 ماشي تاع 30. سبحان الله. Voilà اي معليش عطاوني emblème شباب خير من والو. راني نصبر في روحي زعما affaire تاع راني نصبر في روحي. Merde. لا تشك يا camo برك. هذا ما كان شنو ندير بيه؟ ما خصنيش les camo جد باباكم. هيا ثاني camo تاع ال Argos. هيا روح معليش. ايوا كملناهم. بالله بقات واحدة. رحت bribe دروك سلاح جديد. Weapon عطوني ال MX Garand. ال MX Garand هذاك. Enfin عطاونا واحد اخرين. Oui نيشان. بقاو انا عندي 93. رحت شوف كش ما يعطونا please. حنبوكم كاش سلاح. والو. زيد شوف. هي روح بقاتنا 30 ضرور. عطاونا camo تاع ال Locus. شحال كنت نستنى فيها جاية حمرا وشابه. هيا روح donc بقات التالية دروك. ايوه بسم الله come on. هيا سلاح. Camo واحدة اخرى تاع ال Locus ثاني شابه بزاف. هيا c'est bon بزاف علينا. هيا بصحتنا دوك عطاونا سلاح جديد. Je sais pas واش يكون هذا السلاح. نصيبها في ال assault ياك. Eh ben voilà رانا حلينا شحال تاع 75 هذيك تاع contract تاع Black Ops. هايو c'est bon هذيك. هيا نتلاقاو في la vidéo الجاي ان شاء الله.